منتخب التحدي والعزيمة، منتخب الأبطال. يا منتخب مصر العظيم، خسارتك لم تكسرنا، فقد خسرت وأنت شامخا مرفوع الرأس ممشوق الهامة، دون حسرة أو صياح أو صراخ، دائما ما أدخلت السرور والبهجة في قلوب المصريين، لا بل العرب، لا بل كثير من المحبين في شتى أرجاء الأرض. فكم من ليلة قضيناها في الاحتفال بانتصاراتك، وكم من بطولة أحببناها من أجلك. فيا من جمعت الشعوب العربية كلها على هدف واحد، لقد كنت ولازلت منتخب البطولات العربية والإفريقية. كنا ننتظر كأسا جديدة، لكن الله منحنا ما هو أهم وأغلى، منحنا أنتم يا أبطالا تتشرف الأعناق بحملكم، وها أنتم كالعادة تفون بعهودكم وتثبتون للعالم أجمع أن مصر هي أرض الأبطال جيلا بعد جيل، مثلما هي مهد الحضارات وحاضنة شعب أبي قوي عظيم، لم ولن ينفد رصيدها في توليد أبطال جدد. يا منتخب الكنانة، يا ضارب الأمثلة في التحدي والعناد، يموت النخل وأنت واقف كالوتد. لا خسارة هزت جيلنا ولا هزيمة أرضخت فينا الرقاب، فخورون بك يا منتخب الفراعنة مهما حدث، فقد كنت على مستوى كل حدث رافع رأسك، فأنت في منتخب التحدي والعزيمة، كأس العالم بانتظاركم يا جيل الذهب والشموخ والمهارة والإباء. فهيا املأوا واشحذوا الهمم، فأنتم من عودتمون على العزيمة والصبر وغرس القيم والمبادئ، أنتم من عودتمون على التحدي واستعادة الأمجاد. بإذن الله ستعوضوننا بالصعود الغالي لكأس العالم.